Azul fellawen. ان شاء الله تكونوا بخير. la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم gâteau sec prestige. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي بهذا ال moule. شوفوا داير حاله في الاسواق ولا غير يسلك en plus. Voilà، نديرو بالشوكولا بالحليب. هادي نديرو بالشوكولا بالحليب Végécao au lait. نبداو المقادير. عندنا المقادير هنا درتهم داخل القصعه. هادي تاع inox ماشي تاع الومنيوم، تاع inox. ما تقولوليش وعلاش دير ماشي صحي ولا، parce que الكمية اللي راح نديرها كبيرة. هذيك القصعه اللي صغيرة اللي عندي تاع الحطب الصغيرة ما نقدرش نلم les ingrédients فيها. Donc نبداو المقادير. كنت تسخن ال gâteau sec هذا المولايه هذا، voilà المولايه الشوكولا، هي شوكولا بالحليب chocolat، parce que لا شوكولا تبرك ندير شوكولا Végécao داكنه، لا شوكولاته بيضاء. Donc سعر هي نبداو المقادير. سعر 500 غرام la margarine Label، نقيس خدمة Label ساينه. سعر سنت باكينه levure chimique، سعر ال verre دوزكن الكاوكاو، ال verre noix de coco grillée، un verre noix de coco grillée. هذا يستخدم ال verre دوزكن الكاوكاو يقريه و même temps يزض. سعر داينيا ثلاثة غنجاوين ال flan، ال flan خدمة غا la vanille، راني غير les zestes citron. سعر سعر داينيا la vanille دانيا. سعر داينيا 3 كا نقيس نيرا صباط هي كان مارغرين سي قصر الزيت وري تشارا مليح ثبت la margarine وتشارا مليح. نعاود بالعربية. عندي 500 غرام تاع margarine Label، كاس ونص تاع كاوكاو محمص ومرحيه، جوج اكياس خميره كيميائيه، عندي كاس تاع noix de coco محمصه، عندي 3 مغارف تاع flan vanille، عندي قشور ليمون، عندي la vanille، عندي 3/4 تاع الزيت، ونزيدو لها الكاكاو. Voilà ندير هكذا 3/4 تاع كاكاو. انا عندي كاكاو دوك نديرو شوفوا راح ندير كاكاو هنا. انا الكاكاو تاعي مليح، نزيد ندير 3 مغارف ونص parce que راهي عندي رطل تاع مارغرين مع هذاك الزيت. Voilà والفرينه bien sûr باش نلمو العجينة. انا نلم هكذا، نلم العجينة. شوفوا راني نلم، راني نخلط المقادير. Voilà هكذا. دوك نبدا ندير la farine، ندير في la farine. انا la farine تاعي déjà غربلتها. سمحوا لي البنات نسيت نقول لكم البيض. في خمسة، عندي خمسة، عندي pardon، عندي في رطل تاع مارغرين مع هذيك عندي 5 بيضات. نسيت، je m'excuse، عندي 5 بيضات. دوك نعاود لكم المقادير. عندي رطل تاع pardon، رطل تاع مارغرين، 3 كاع تاع بواطه هكذا، 3/4 تاع الزيت، عندي كاس ونص تاع كاوكاو محمص ومرحي، عندي كاس noix de coco جوز هند محمص، عندي 3 مغارف تاع ال flan، تقدروا ديروا ال flan تاع الشوكولا، انا ما عنديش درت تاع la vanille، 3 مغارف ونص تاع الكاكاو، عندي 2 paquets تاع خميره كيميائية، عندي la vanille bien sûr، واش نسيت، مع 5 بيضات. Voilà normalement c'est bon. Donc نديرهم نخلطهم هكذا. Je m'excuse les filles، نخلطهم هكذا مع بعض. والله غير نسيت، وليدي اللي قال لي ما نسيت، نسيتي يا ماما البيض. حي على راسي. voilà ما هذه الكيفية ما عندهاش مايزينا. وعلاش؟ parce que رايحين يطيبوا في les moules تاع السيليكون، نقدروا نستغناو عليه. donc ندير directement la farine. la farine عندي درت باغروديف، هذيك la farine تاع سيدي عيش، la Sompac تاع سيدي عيش مليحة. نزينوها بهذه، هذه اللي تزين، هذه الشوكولا تاع فيجيكاو بالحليب نزينو بها. voilà هذه الحلوة بمناسبة خطوبه بنت عمي، بزين الشتاء السعد ان شاء الله. سنين غنقوم بزهريم العقوبة الذرية الصالحة كما نقولوا. زين السعد، شوفوا هي بدات تتلم، بدات تتلم ليا. قلت لكم زدت ال citron bien sûr، انا نحب ال citron. شفتوا في المقادير تاع les gâteaux تاوعي كاع نحب القاص، نحب قشور تاع القاص. راني مع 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 المغبر، راني نطيب فيه en même temps. voilà نجمع العجينة ومن بعد نوليو. شوفوا دوكا نبدا نديرهم في هذا ال moule. شوفوا la pâte تاعي خليتها رطبه، شوفوا ما نديروهاش هكذاك بزاف قصحه، يعني كي وتصغري متساله الجمده كاش طيح ترويح باش غترضب، وكتستخدم غير افريدينيا كي قرا الميزان. نروح directement parce que لندي بويديك لندي ديك كسع الميزان مثلا ندي سوا اللي كان تولمت هذا دوسة سوا سوا، هذا ماشي دوسة، هذا نتشار كان كي حربوش، هذا نديرو حربوش صغير نديروها داخل les moules. هنا انا هكذا نكمل الخدمة تاعي، ومن بعد نوليو نشوفوها كيفاش نزينوها بالشوكولا مع ال nacré. هذه لازم نديرو لها ال nacré parce que هكذا عرس ماشي للدار، ولا ديما يحبوش هذاك التزواق هذوك les nacrés ولا les brillants et tout. بصح كي ندير هكذا للعرس en plus شاورت بنت عمي قالت لي معليش ديري باش تجي شابه. اما انا نكمل هكذا نطيبهم ومن بعد نوليو نشوفوهم كيفاش نديرو لها الشوكولا. شوفوا البنات بعد ما طابوا هذوك les gâteaux تاوعي، شوفوا كيفاش جاو. voilà انا درت déjà plusieurs fois. شوفوا هادو مازال هادو دوكا نحيتهم من ال congélateur. هنا درت الشوكولا، درت الكاطو الداخل، هادو نديروهم في ال congélateur ومن بعد نحيهم نشوفوهم في طبق التقديم. voilà شوفوا البنات التشارك نتاع السيل، تشارك diamant هكذا نسميه، درتو بال nacré هكذا برونز، من تحت درت له شوية confiture شوفوا مع شوية كاوكاو، الذوق جا روعه. ان شاء الله تجربوه يعجبكم. voilà هذا بنت عمي الخطوبة تاعها la bague promesse quoi، نتمنى لها زين السعد. voilà الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.